كتبت الشعر والهتف فتع الجزال أمدح فلها لا طب ولا المرجلة ذخري سيف الهشاء اللي يرمون الطوال والكافو ذكره Yeah.
قل هو الله احد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. صدق الله العظيم. واما الان كلمه ترحيبيه من اهل الحبل يلقيها فهد بن عدي الشيباني، فليتفضل. السلام عليكم، مساكم الله بالخير، الله يحييكم. تحية المطر اللي جاي من بعيد واللي جاي من قريب، ربي يبارك له مسحي. نقول كما قال الرسول عليه الصلاه والسلام: اللهم بارك لهم وبارك عليهم واجمع بينهم بخير. ويا مرحبا تحية المطر، حياكم الله ويا مرحبتين. واما الان مع الشاعر خالد بن نواف الشيباني، فليتفضل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. مرحبة الحيف كانها النفح العبير، من كثر ما هي بجزله عليها معتمد. وقلطوا حياك يا ضيفه، وابشر اسعد في حفل شبر المردد وميقاف كبير عبدلي هيبته. تكحل عيون الحسد من بني مشفى للفعل والاسم الشهير، لابتن في نجد تاريخهم لين الابد. مقدم الهيل عتيبه تجير المستجير يوم الخير اصطفاقه. وللعزوه ولد يا مشاردونك العذر والله ما يصير، قالها اللي على لزومه ما دور له مصد. يا مشاردونك العذر والله ما يصير، قالها اللي على لزومه ما دور له مصد. الف لك مبروك من قلب احساس وضمير، عدوه بالمزنه اللي لها برق ورعد والله اني في يمينك كما سيف الشطير، والله اني لك سنه مثل يوم انك سنه. سلامتك. وانسان وصح انسان شاعر. واما الان مع الشاعر مسفر بن فرح الشيباني، فليتفضل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نقول لاخونا مشاري الف مبروك وعقبال الدريه الصالح. اما بالنسبه لمشاركه من الشيف وسدري اخوي خالد وابو معدي اكبر من الشعر واللي قاله الشاعر. وهذه مشاركه من الشيف مراده بيني انا والشاعر تركي بالرباح العضياني. يقول: بعد انقطاع دام حول اسبوعين اونس بجوفي مثل نار الوضيه، اثر الرفيق اللي يحب الوفيين يضيق صدره. لا تباعد شويه وانا ما غير اروح يسار ويمين كني بعزله، لو حياتي هنيه ربطت وقتي في طريقه الحجاجين وعجزت نصبر لو عزومي قويه. يا ابو فرح خوه سلاطين اللي يعزون البلد والرعيه، واكبر مطالبهم قضيه فلسطين. لا راح حاكم جاك حاكم حليه، ولا اعتبرك حزام في العسر واللي، لكن بعض احيان بك عن جهيه، وندري ان الوقت ما يسمح الحين بين الدوام وبين هاني وذيه. أنا أدري إن الوقت ما يسمح الحين بين الدوام وبين هذه وذية، وأبشر بعلم ما يعقبه مثامين ما دام راسي يطبخ بالحمية. والله لحط الكشح بيحمر العين رددتنا بين الخوية وخوية في خايع ما داسه مدرج الضيم ما بين نجدية وبين إحبصية. مطب هل مقوسات العرانين اللي رعتبه في صباح وعشية، وضحن عليها البدو راحة ومجانين الجنة ومن أوصافها العالمية كل يبى منها يعز البعارين. مطية ما هي بية مطية بأوصافها المتقاربة تلهج العين، ما ودي أبالغ لكن نخبوية. تقول هذه فوق نجمة الكلابين لدرهمت ما تردها الجاذبية، طواف حنكنها بهيئة ضلاعين أطوح الصياح. جاته جرية ما جاتنا شرها ولا جاتنا دينا لا ورثناها على الجاهلية، وفعولنا ما تنحصر عند حربين يدوب صاغتها السنين المزية. رديت عليها أقول: جتني بيوت واضحة العناوين بعد انتهى ونزاع عيد الضحية، من شاعر يشكي غياب اليمين ونست من شكواه في القلب كيه. عزيز شان ومن رجال عزيزين، إن قلت من هو قلت مني وفيه، كانه بلاها الوقت جيناه عجلين، وجه العذر معادله قابلية. ما أقول لا بكرة ولا أقول بعدين، كرامة الطيب مقابل ذوية. ولا يشغل أفكاره تبى بكرة الدين، هذا دوام وزارة الداخلية. ولا ينشغل في كلمة بين قوسين قضيته يهونها من قضية. يا بربع حرس لنا موقعك لين، ناخذ معك فنجان من شاذلية. نبى نمرك مع مرور الكريمين، وإن كان ما زرتك تشرها عليا. ناخذ لنا مسهاج من وين
لا وين يعني مثل ما قيل روحه وجيه يا طيب وصفك للكرن زين جل الكرن لي لهن مقدرية كأنك توصف لي عن بلا أشياء بين نقرها المعروف نجلة العذية كأنك توصف لي عن بلا أشياء بين نقرها المعروف نجلة العذية وضحن حميناها نهارا الأكاوين ألوانهن تقول لونه إبردية الحورها تقسم لك الصف صفين والحور لا تدحم سريه سريه فعولنا تشبع بطونه الدواوين نطاح تلقالات في كل هيه يعني ترانا بالفعول متساوين ولا بعد زدنا عليكم شويه يعني ترانا بالفعول متساوين ولا بعد زدنا عليكم شويه ما في حجه تثبت بلا براهين ولا تحسبون رسالتي عنصرية عديت في القمة صبح يوم الاثنين والمد صابحته براحة يدي سلامتك صح لسان شاعرنا وبيضاه وجهك ولاهن وأما الآن مع الشاعر طيب الله بن عبد الله الشيباني خليه تفضل السلام عليكم أبارك لأخوي مشاري معدي والله يوفقك بحياته الزوجية ما جهزنا شيء بالحفلة أدرون لكن هذه قصيدة تابع عامر السمر يا هاد سيناوين لليوم قيثان وناوين ربعي بالشعر من زماني ربعي هالطالة طويلين الايمان تقل طلح شوانة وسط الصيام حنا على رؤوس العدا ضربنا بان كل اللي يعرف الفعل قاصية وداني راس العتيبي بس مردومة مليانهم عشرهم في الوقت ما هي ثماني حنا حكمنا نجدة في هاك الازمان بالرمح والبارود وسيفنا يماني يعتيب الهيلة سند كله زعلان ربعي حسابي مزبلت كله جاني برقى وروقي لقي بس شره شيطان تاقف ولا ترجع علي انضماني ولا من اعتيبه لنا شيطان يسحور يوم طيبهم ما يهاني اقول هوانا على الشعر طرباي شاعر وسد الواقف اليا دعاني واختار يدور لك صالح إلى جانب بيتنا مرحباني سامي صح إنسان شاعرنا ولا هم وأما الآن مع الشاعر نواف بن معدي الشيباني هل يتفضل السلام عليكم أول حاجة أرحبكم يا ضيوفنا ويا مرحبا ويا هلا اللي من بعيد واللي من قريب وبارك لأخويا مشاري في عرسه والله إن شاء الله يكتب لها كلها صلاح إن شاء الله والقصيد هاجر بعيون تلحيني هلكم يا طيوم يقول يا مرحبا تلحين تمالها حد أقول هذا ضيوفنا ولا جاني أسوق هذا ضيوفنا ولا جاني سوق الكتاب اللي على مقطع الحد لنا شو أطراف هذا المشاعير مروح النعصير والشوف ممتد ممسى على منهابه اليعمي يديه ما فوق هلا علي بساس ويد شيخ على درب تضيع المنابيه زد بالي عن تال الهدي المشهد مشوك من يد عقيم المضاريب وفي قصيدة هي هديها دار قالها في عمي بهار وبهديها للشاعر الأول على المسفر يقول يا بهار يوم منك على شاطئ النيل ما شفت من زينك وصيف عينه الليل ها وصف كما نجمة سهيل بين العذارة خارقة في المدينة بس لكم والعفة وزين التعازيل والنفس من القابل ينس فينا هذا وانا ما جبت باقت تفاصيل والنفس من القابل ينس فينا هذا وانا ما جبت باقت تفاصيل مدعوك العينين كانها حزينة تاخذ من الوانش فجي يقبل الليل والصبح بين دايم في جبينة احبها حب العرب الازرق السيل لشدت التامل بدونا حلينة لشافوا البراد مثلي قناديل في عرض نحول على حد لينا قام ترازم عربهم للمحاويل والعلم وقف والعلم وقد والوطن خاب لينا وصاحب الوضح كنه الفناديل يضف سوق مثل زيت المكينة لفك السواق مثل لفك السواق عقبة باديل وحول على المنديل من زيت عينه هذه سباي النادية والغرابيل ولسه العكس يجيلها قايلينا حتى الحفظ حقوقنا والرياجيل من هدة اللي بيقفها قاصدينا ناخذ ونعطي والليالي مقابيل والحمد لله عدنا مسين الان هديه مقدمه تاعي في السوشيال
قدمه من ثاني بالطافي الشيطاني لاخوه وابن عمه مشاري بن معدي الشيطاني. God.